قدر نضيف الزيت ونرمي عليه البصل والثوم والدجاج والملح والفلفل الأسود والبهارات الإيطالية والبقدونس المجفف، وإذا حابين فلفل مجروش. ونضيف عليه الخضار المشكلة وشوية من الزبدة، ونضيف الكريمة ونحط عليها بارميزان وشوية دقيق، وآخر شي نضيف المشروم. في قدر تاني نسوي الماش بوتيتوس حقتنا: بطاطس مسلوقة، ملح، فلفل أسود، زبدة وكريمة، ونهرسها مظبوط عشان نحطها فوق خلطة الدجاج. نحط خلطة الدجاج اللي سويناها في صينية، ونضيف فوقها الماش بوتيتوس اللي سويناها، نتأكد انها مغطية صينية كاملة. نحط فوقها جبنة الموزاريلا والبارميزان، ونضيف البقسماط وندخلها الفرن على حرارة عالية، والطعم شيء خرافي. وفي نهاية الفيديو لا تنسوا تسووا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وتتابعوني على حساباتي التانية على السوشيال ميديا.